السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه الشاف الشرادي. اليوم غادي نقدم لكم طاقة فخوي. كيف ما كتشوفوا معايا هنا غادي نحتاجوا ثلاثه المكونات اللي هما لا بات سكري ولا كريم اموند ولا كريم باتيسير. هادو غادي نلقاوهم في الرابط في الاسفل. وغادي نحتاجوا كذلك الفروي اللي على حسب لا سيزون او على حسب اللي موجود عندكم في البيت. اذا غادي نخليكم مع الطريقه ديال التحضير وفرجه ممتعه. اذا على بركه الله غادي نبداو بالطريقه ديال التحضير على طاقه الفخوي ديالنا. غادي نحتاجوا واحد المول اللي هو تقريبا في هذا الحجم هذا ديال تقريبا 8% 8 ديال الناس. وغادي نحتاجوا لا بات سكري اللي ديجا حضرناها من قبل، غادي تلقاو الفيديو ديالها في الديسكريبسيون لتحت في الرابط. غادي نقوموا الان بالتسريح ديال لاباط. غادي نحطوا شويه د الفارين هكا باش ما تلصقش لينا. غادي نحتاجو الرولو، غنحاولوا تكون لاباط ديالنا ما غليظاش بزاف وما رقيقاش باش ما تحرقش لكم غير في الفران. الا بدات كتهرس لكم هكا سي تو طافي نورمال عادي جدا، كتعاودوا تجمعوها. دونك غادي نحاولوا نديروا واحد لاباط اللي تكون كبيره شويه من المول باش تدخل لنا في المول ديجا وتخلي لنا واحد الشياطه في الجناب شويه. مره كنحولوها من بلاصتها ونقدروا نشوفوا شويه لافارين من تحت. كنسرحوا على هذا الشكل هذا. هنا دابا كنشوفوا المول ديالنا تقريبا هي اكبر من المول شويه. نرفعوها ماشي غايبه بزاف. فوالا دونك الان غادي نجمعوا لاباط ديالنا وغادي نحطوها في المول. المول ما كندهنوش بالزبده لحقاش ديجا لاباط فيها الزبده، دونك ما غاديش تلصق لينا. الا خفتوا وكان عندكم المول كتشكوا فيه كيقدر يلصق بعض المرات، تقدروا تاخذوا واحد شويه ديال الزبده ودهنوها في المول ديالكم هنايا. كاين هذا المول هذا وكاين واحد اخر تكون فيه واحد الحديده من التحت ديالو. انا ما استعملتوش، استعملت هذا ديريكتومون كيخدم ليا مزيان. دونك غادي نجمعوا لاباط بهذا الشكل. نقربوا المول ديالنا هنا وغادي نقوموا بطريقه ديال الايطالاج ديال لاباط ديالنا بهذا الشكل هذا. كنحاولوا ندخلوا الجناب بهذه الطريقه. كتهرس ماشي مشكل، كتعاودوا تلصقوها هكا عليها لداخل. خاص ديجا الباط سكري هي كتكون هكا دايره، يعني عادي جدا ان هذا المشكل كيوقع. دونك كنعاودوا هكا نلصقوها على الجناب ديالنا بهذه الطريقه هذه. كنخدموا بجوج يدين، واحد اليد كتهز لاباط من الجنب واليد الاخرى اولا الصباع الاخرين كيحاولوا يلصقوا لاباط على الجناب ديال المول بهذه الطريقه هذه هكا. الان كنقوموا بتقطيع ديال هاد لاباط اللي كتكون شايطه عندنا في الجناب. كنحيدوها باستعمال الرولو اولا نقدروا نحيدوها غير بيدينا. الا كان شي بلاصه رقيقه بزاف كتقدروا تضيفوا لها لاباط بهذه الطريقه هذه هكا. الا ما كانش خرجتكم مزيانه في القد دونك كتخليوها. حتى لاباط الا كانت ما بارداش بزاف كتقدر تقطع. دونك ديما لاباط تاعكم تكون بارده. انا خرجتها واحد شويه على برا داكشي علاش تقطعات واحد شويه، مي كتعالج بالطريقه هذه وكتخرج هكا كما كتشوفوا. داك التقطاع ما كيبقاش، كتبقى لاباط ديالنا هكا. دونك غادي نتقبوا واحد شويه بالفوكشات بهذا الشكل هذا. الفران ديالنا كيكون ديجا كيسخن، كنحطوه بدرجه الحراره ديال 180 درجه سيليسيوس
وإلا كان عندكم فahrenheit بالنسبه للناس اللي ساكنين في كندا اولا في امريكا كنستعملوا 350 درجه فahrenheit. وكنحطوا لاطاغ ديالنا الوسط، ما كنديروهاش لتحت باش ما تحركش لينا. دونك هذا لو فون دو طاغط غنستعملوه باش نصوبوا واحد لاطاغط فخوي، ولا نقدروا نستعملوه بزاف طاغط سيترون، تقدروا تستعملوها طاغط زاموند، بزاف ديال الاستعمالات. دونك كاين جوج ديال الطرق باش انكم طيبوا هاد لو فون ديالكم ديال لاطاغط. كاين الطريقه اللي عاديه جدا انكم كتدخلوها طيب في الفران وملي كتخرج كتخليوها تبرد ديروا لها كريم باتيسير. كاينه طريقه اخرى كتعطيكم واحد لو غو زوين وواحد النكهه اللي هي جميله بزاف، انا شخصيا كتعجبني. كيستعملوها الناس في لي باتيسري الكبار اللي معروفين، اللي هي لا كريم اموند. كنديروا واحد لاكوش رقيقه ديال لا كريم اموند من التحت، كنطيبوها مع لاباط ديالنا. هاد لا كريم اموند كما قلت لكم كتعطي واحد لوغو وعنده واحد الدور اخر اللي هو لا كونسيرفاسيون ديال لو فون دو طاغط، اولا المحافظه على الفون دو طاغط، الحفاظ عليها في واحد في الفريغو ديالكم. تقدروا طيبوا لا طاغط ديالكم وتخليوها في الفريغو اولا في الثلاجه لواحد المده طويله جدا وما عنده ما يطرى ليها. كنحطوا واحد شويه وكنيطاليوها، كتجي غير رقيقه واحد لاكوش، كتعطي واحد لوغو واحد اخر رائع بزاف في لاطاغط زامون، عفوا في لاطاغط فخوي اولا في اي طاغط غادي نصايبو. دونك كنقومو بهذا الشكل هذا، كنحطوها في شي واحد لاكوش رقيقه. فوالا بالطريقه هذه نطاليوها شويه، نزيد واحد شويه هنا. دونك لاطاغط ديالنا واجده دابا، لو فون دو طاغط واجد. غادي نحطوها هنا فوق الطابي كويسون اللي وجدته من قبل في اللاطا ديال فوق اللاطا ديالي هنايا، وغادي نقومو بالادخال ديالها للفرن باش طيب لينا على درجه الحراره كما قلت لكم 180 درجه. غادي نحطوها في الفران تقريبا واحد 20 دقيقه. ديما بداو بالدقائق قلال كما كنوصيكم ديما باش ما تحرقش لكم، ومره مره نطلعوا عليها في الفران ديالنا. كما كتشوفوا معايا دخلناها الفران طيب، حطيتها في ليطاجير الوسطاني باش ما تحرقش لينا، وغادي نخليوها حتى توجد وغادي نشوفوها من بعد ما طابت لاباط ديالنا. خدات لنا تقريبا 20 دقيقه وزدت لها واحد 2 دقائق، شعلت عليها من الفوق باش تحمرات بهذا الشكل هذا. شوفوا كيفاش كتجي من هنا من التحت كتجي محمره وزوينه، كانت واحد الريحه هائله جدا من ديك لا كريم اموند اللي درنا. دونك دابا غادي ندوزو للمونطاج ديال لاطاغط الفخوي ديالنا. بالنسبه للفخوي كنستعملوا اي فخوي عندكم موجود في البيت، اي فخوي ديال لا سيزون، اي حاجه موجوده، اي حاجه لقيتوها كتقدروا تستعملوها. دونك اول حاجه غادي نحتاجو لا كريم باتيسير اللي ديجا كاينه في الرابط في اسفل الفيديو، غتلقاو طريقه التحضير ديالها. دونك غادي نستعملو غير معلقه، بغيتو تستعملو بوش تستعملوها. دونك كنيطاليو لا كريم باتيسير ديالنا بهاد الطريقه هذه. تقدروا ديروا شويه لا كريم باتيسير ولا تقدروا تمونطيوها حتى الفوق تاع لاطاغط على حسب الذوق ديالكم. دونك انا ما غاديش نعمر بزاف، ما غاديش نماسكيها حتى الاخر، غادي نخلي واحد شويه ديال الفران بالطريقه هذه هكا. فوالا الان غادي نقوم بوضع لي فريز ديالنا هنا في لاطاغط بهذا الشكل هذا. ديجا غسلتهم وقطعتهم بالطريقه هذه. هنا كندورو لي فريز كلهم، كنديرهم على هاد الجهه هذه باش كتعطي هاد المنظر زوين هكا، كتوري القلب ديال لي فريز.
فوالا. من بعد كنقدروا نزيدو واحد لاكوش وحده اخرى تاع الفخيز هنا، كانوا باقي عندنا زايدين، نارونجيو واحده اخرى هكا بهاد الطريقه هادي. فوالا. لا طاحت كتجي زوينه بزاف. الا جا عندكم شي واحد في الدار العشيه ولا الضياف ولا هادي كتقدموها ليهم، كتجي زوينه بزاف صراحه. انا كتعجبني، الدراري الصغار كتعجبهم بزاف، سورتو لو كو ديال لا كريم باتيسير مكاينش اللي مكيتعجبهمش. دونك كنحطو البلوبيري ديالنا هكا كيما قلت لكم. تقدروا تستعملوا اي فرويج، تقدروا ديروها كلها بالفراز، داكشي اللي موجود عندكم في البيت او اللي لقيتوه موجود في السوق على حسب لا سيزون. الطريقه ديالنا هكا. نقدروا نديرو بحال هكا مثلا لي فرامبواز هنا بواحد الشكل هذا هكا، نسقوهم على هكا من الجناب. كنديرو واحد لاغونج وحده اخرى تاع لي فرامبواز. بهاد الشكل هذا. فوالا. دونك عمرناها بالفرامبواز. يبقى لنا هاد البلاصه هادي هنا، نقدروا نديرو فيها بحال هكا شي فريزه بحال هكا، اولا نديرو 3. من الاحسن اما ديكوري بوحده واما ب3 باش كيجيو زوينين. فوالا تكون بهذا الشكل. عندي كذلك عندي هاد الكيزاليس، نقدروا نزيدوهم بهذا الشكل هذا. تيكونوا نقدروا نحطوهم هكا للتزيين، يعطيو واحد المنظر اخر عاوتاني مع الطاقط. نخرجوها من داك اللون الاحمر ديالها شويه. فوالا بهاد الطريقه هادي. كيجيو هكا دايرين. من بعد كنقومو بوضع شويه ديال السكر كلاصي بحال هكا باش نديكوريو لاطارت ديالنا. كما كتشوفوا كيعطي واحد المنظر رائع جدا لاطارت بهذا الشكل هذا. فوالا وكتكون جاهزه للتقديم. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. انا متاكد الا جربتوها ان شاء الله غادي تعجبكم بزاف. ما تنساوش تبارطاجيوها مع اصحابكم، وإلا عندكم شي سؤال خليوه في لي كومونتير لتحت ان شاء الله نجاوبكم. وبالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفونا على القناه، يشتركوا باش يوصلهم ديما الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله.